أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليماً كثيراً إلى يوم الدين. أما بعد، أسأل الله بمنه وكرمه أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، عنوان هذه الكلمة جمال الله تعالى. الجمال صفة يحبها الناس، كل الناس يحبون هذه الصفة أن تتحقق فيهم، ولذلك يسعون إليها، وهو الإنسان مفطور على حب الجمال في كل شيء. يحب الجمال في الشكل وفي الصورة وفي المنزل وفي الثوب وفي غير ذلك. أيضاً الإنسان يمتع ناظريه بالجمال، وكل منظر جميل فإن العين لا تمل من النظر إليه. ولذلك أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الله جميل يحب الجمال جل في علاه. قال النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله جميل. هذا خبر من النبي صلى الله عليه وسلم، إن الله سبحانه وتعالى جميل ويحب الجمال سبحانه جل في علاه. رواه مسلم. ولذلك جمال الله سبحانه وتعالى جمال مطلق. جمال الله سبحانه وتعالى جمال مطلق لا يحيط به وصف. مهما وصفت لن تصل إلى وصف جمال الله تبارك وتعالى، وهذا الجمال كامل لا يتطرق إليه نقص، فليس في الله تبارك وتعالى نقص في جماله وفي أفعاله وفي أقواله وفي أسمائه وفي صفاته جل في علاه. قال العلماء: لو جمع جمال المخلوقات كله على شخص واحد، ثم كانت المخلوقات جميعها على جمال ذلك الشخص، تخيلوا جمال المخلوقات يجعلها الله سبحانه وتعالى في جمال شخص واحد، ثم قورن هذا الجمال بجمال الرب تبارك وتعالى، لكان أقل من نسبة سراج ضعيف إلى عين الشمس. هذا هو جمال الله سبحانه وتعالى. يكفي أيها الأحبة في جمال الله تبارك وتعالى قول من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، عندما وصفه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. رواه مسلم. يكفي أيها الأحبة في جماله أن كل جمال ظاهر وباطن في الدنيا والآخرة من آثار صنعته جل في علاه. انظر إلى السماء، انظر إلى الأرض، انظر إلى الأشجار، انظر إلى البحار، انظر إلى الناس. هذا الجمال الذي خلقه الله سبحانه وتعالى في الناس جميعا هو من آثار صنعة الله تبارك وتعالى في هذا الكون العجيب. فما الظن أيها الأحبة بمن صدر عنه هذا الجمال؟ ما الظن بمن صدر منه هذا الجمال وهو ربنا تبارك وتعالى؟ أسماء الله سبحانه وتعالى كلها حسنى، وصفاته كلها كمال، وأفعاله كلها حكمة ومصلحة وعدل ورحمة. أي فعل من أفعال الله تبارك وتعالى، لأن هناك أفعال ننبسط بها. عندما يرزقني الله سبحانه وتعالى ولد أفرح، هذه من أفعال الله عز وجل. عندما يرزقني أفرح، هذه من أفعال الله تبارك وتعالى. لكن عندما أصاب بمرض أو أصاب بفقد حبيب أو بزلزال كما حصل على إخواننا في تركيا وفي سوريا، نسأل الله عز وجل أن يرفع عنهم البلاء.
هذا من أفعال الله عز وجل، ولكنها جميلة. قد يستغرب إنسان كيف تكون جميلة والناس ماتوا تحت الأنقاض، والناس لا زالوا تحت الأنقاض، وهناك من مات، وهناك من أصيب، وهناك من تهدم بيته. أفعال الله سبحانه وتعالى كلها حكمة، وكلها مصلحة، وكلها عدل، وكلها رحمة من الله تبارك وتعالى، وسيأتي الدليل عليها بإذن الله عز وجل. أما جمال الذات، ذات الله تبارك وتعالى وما هو عليه، فأمر لا يدركه سواه جل في علاه، ولا يعلمه غيره، وليس عند المخلوقين منه إلا ما علمهم الله سبحانه وتعالى إياه. قال صلى الله عليه وسلم: الكبرياء ردائي، الكبرياء ردائي، والعظمة إزاري. هذا هو الله جل في علاه. ولذلك من نازع الله في الكبرياء فتكبر على الخلق وعلى الناس قصمه الله مهما كان. وكذلك من عنده داء العظمة أيضا سيقسمه الله ولو بعد حين. قال ابن عباس: حجب الذات بالصفات وحجب الصفات بالأفعال، فما ظننا بجمال حجب بأوصاف الكمال وستر بنعوت العظمة والجلال. هذا هو الله تبارك وتعالى. العبد أيها الأحبة إذا شاهد شيئا من جمال الله أو من جمال أفعال الله تبارك وتعالى في خلقه وشرعه استدل به على صفاته، ثم استدل بجمال صفاته على جمال ذاته. فالوجود الذي خلقه الله جميل، وجماله من جمال خالقه الجميل الذي يملك الجمال كله. جمل الدنيا بما شاء وجمل الآخرة بما شاء سبحانه جل في علاه. فالدنيا جميلة وفيها من الجمال الشيء الكثير، وكذلك الآخرة فيها الجمال العظيم. جمال الكون الذي خلقه الله سبحانه وتعالى في الكون يراه العبد في كل لحظة وفي كل مكان، فيرى السماء ونجومها وكواكبها. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. هذه زينة السماء التي جعلها الله سبحانه وتعالى في الدنيا. يرى الأرض وما فيها من أنواع الجمال. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها، ما على الأرض زينة لها. ينتظم هذا الجمال، جمال الله سبحانه وتعالى في قوله سبحانه وتعالى: صنع الله الذي أتقن كل شيء، وقوله سبحانه: الذي أحسن كل شيء خلقه جل في علاه. والجمال مقصود في الوجود ليدل على جمال الخالق سبحانه وتعالى. ولذلك أيها الأحبة نقف مع أفعال الله سبحانه وتعالى التي نرى أن فيها مصائب لنا، ونرى فيها شر لنا، والتي نرى فيها بعض الأفعال كما ذكرت لكم كما حصل من الزلزال وغيره. ونحن في كل يوم نودع غاديا إلى الله عز وجل أو رائحا حبيب نفقده في هذه الدنيا. هذه من أفعال الله سبحانه وتعالى. فالخلل في فهم أفعال الله تعالى يقود إلى الشك والريب، لأننا ما فهمنا أفعال الله تبارك وتعالى. ثم والعياذ بالله تجر هذه الأمور إلى الإلحاد والجحود. وواقع البشر مثخن بأفعال الله تعالى، يظنها الجاهل شرا محضا، وفيها خير لا يعرفونه وعدل لا يعلمونه. إذن نؤمن بالله تبارك وتعالى. فالواحد من الناس ينظر إلى الحروب والدماء، وينظر إلى تشريد الأسر والنساء والأطفال، وينظر إلى العذاب والأمراض والآلام، فيقدح الشيطان في ذهنه أسئلة الشك والإلحاد: لماذا يفعل الله تعالى ذلك بخلقه؟ سؤال: لماذا يفعل الله سبحانه وتعالى هذه الأمور بخلقه؟ لماذا يدمر على الناس بيوتهم؟ سؤال. لكنه حكمة ورحمة
وعدل من الله تبارك وتعالى. بعض الناس لا يرى في أفعاله الجمال، بل يظن أنها تنافي الجمال، وقد أعلن ذلك ملاحدة كثر، وهم بجهلهم إنما نظروا إلى جزء من الصورة ولم يدركوها كاملة، فاعترضوا على أقضية الله تعالى وأقداره وأفعاله في عباده. أليس أن الركن السادس من أركان الإيمان الإيمان بالقضاء خيره وشره؟ خيره نؤمن به جميعا، بالرزق نفرح، بالأولاد نفرح، بالوظيفة نفرح، بالتخرج من الجامعة نفرح، هذه أفعال الله عز وجل. ثم أفعال الله عز وجل الإيمان بالقضاء والقدر خيره وشره، فنؤمن بخيره ونؤمن بشره لأنها كلها من الله تبارك وتعالى. ولذلك اعترض موسى عليه السلام، وانتبهوا إلى هذه الأمثلة في سورة الكهف التي نقرأها في كل جمعة. اعترض موسى عليه السلام على العبد الصالح، من هو؟ الخضر، نعم العبد الصالح الخضر، لأنه خرق السفينة. هذا فساد، هذا فعل فساد، يخرق السفينة حتى يغرق من عليها. خلاص موسى عليه السلام سلم، والرجل فعل وخرق السفينة، ومعنى خرق السفينة أن السفينة تغرق بمن فيها. ما هي النتيجة؟ كان هناك ملك يأخذ كل سفينة غصبا، إذا كانت جاهزة سليمة أخذها، إذا كانت فيها خرق أو فيها عطب معين تركها. لاحظوا فعل الله عز وجل. فإذا أخذ الله سبحانه وتعالى أحدا من الناس بالموت أو بمصيبة أو بفتنة، فاعلم أن في هذا الأمر خير للناس ولهذا الرجل ولمن حوله. هذه حكمة الله سبحانه وتعالى. وتعرفون كذلك اعترض عليه في بناء الجدار وفي قتل الغلام، مع أن قتل الغلام منكر، وكذلك بناء الجدار طلبهم أن يعينونه، أن يقدموا له الطعام، فما تقدموا بهذا الأمر، فما كان منه إلا إن بنى الجدار، لأن هناك وكان أبوهما صالحا. هذه أشياء ما يعرفها، لكن الله سبحانه وتعالى أعطاه العلم. ولذلك قال الله سبحانه وتعالى عن هذا الرجل: وما فعلته عن أمري. وما فعلته عن أمري، من اللي فعله؟ الله سبحانه وتعالى. إذن هذه أفعال الله عز وجل فيها الحكمة وفيها الرحمة وفيها العدل. أفإن وقع ذلك مع بشر وبشر، وبين عبد صالح وبين بني عبد صالح، فظهرت حكمة الله سبحانه بين نبي وعبد صالح، فظهرت حكمة ذلك لموسى عليه السلام بعد اعتراضه، فرضي وسلم. رضي بهذا الأمر وسلم، لأنه علم أن وراء هذه الأعمال وهذه الأفعال حكمة يعلمها الله سبحانه وتعالى. ولذلك لا بد أن نؤمن بالقضاء خيره وشره. هناك أيها الأحبة أعمال نتوجه بها إلى الله سبحانه وتعالى، فلا بد أن تكون هذه الأعمال من الأعمال الجميلة. يقول الله تبارك وتعالى: لأن من جمال الله تعالى أنه يحب لعباده الجمال، ولذا خلق الزين لهم وأعطاهم القدرة على معرفة الجمال وتمييزه. قال الله تبارك وتعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. الإنسان عندما يأتي إلى الصلاة لو ذهب إلى بشر من البشر في هذه الدنيا للبس الملابس الجميلة وتعطر بالعطور الجميلة، لأنه سيلاقي ذلك المسؤول،
فما بالنا أيها الأحبة إذا جئنا إلى الصلاة لا نهتم بالزينة التي أمرنا الله عز وجل بأن نأخذها عند كل مسجد وعند كل صلاة. أيضا الله سبحانه وتعالى طلب من الناس أن يتقربوا إليه بما هو جميل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، رواه مسلم. إذا أردت أن تنفق وأن تقدم شيء فلا بد أن يكون هذا الشيء من كسب طيب ومن عمل طيب ثم تقدمه لله تبارك وتعالى. أيضا الله سبحانه وتعالى يحب من عباده جميل الكلام ويكره منهم قبيحه، فإذا خرج من لسانك كلام فلا يخرج إلا الكلام الجميل، الكلام الطيب، لأن الله سبحانه وتعالى جميل يحب الجمال، فيحب الكلام الذي يخرج من فيك ويجازيك عليه بإذن الله تبارك وتعالى. ولذلك أيها الأحبة بعض الناس يقول كلمة من رضوان الله سبحانه وتعالى يرفعها الله سبحانه وتعالى، يرفعه الله عز وجل بها درجات، وهناك من يقول كلمة من سخط الله يهوي بها في نار جهنم. ولاحظوا كلها كلمة طيبة وكلمة سيئة، فلا يخرج من فيك ومن فمك إلا الكلام الطيب الذي يرضي الله ويرضي رسوله صلى الله عليه وسلم. وابتعد عن الكلام الفاحش والبذيء واللعن والسب والشتم والغيبة والنميمة، فإن لها من الله طالبا. سيأتون هؤلاء يأخذون من حسناتك يوم القيامة، فإذا فنيت حسناتك أخذ من سيئاتهم فطرحت على البعيد ثم طرح في نار جهنم عياذا بالله. أيضا أجمل الكلام ذكره سبحانه وتعالى، وأحب من عباده جل في علاه أن يذكروه لأنه يحب الجمال لهم، وأن يلازموا كتابه قراءة وحفظا وتدبرا، لأن القرآن أعلى الذكر وأجمل الكلام. أعلى الذكر هو كلام الله، وأجمل الكلام هو كلام الله سبحانه وتعالى الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. أيضا كما ذكرنا اللباس أو الجمال في اللباس والهيئة، وكذلك الجمال في الخلقة والصورة، فهذا أما الجمال في الخلقة والصورة فهذا إلى الله سبحانه وتعالى، ليس للإنسان فيه حيلة ولا كسب. الله الذي خلقنا على هذه الصور مختلفين البشر في هذا، وهذا الله عز وجل هو الذي اختار لنا هذه الصور، وهي صور جميلة ويعني فيها من الجمال وفيها من الخير ما لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. أيضا هناك جمال الصوت. جمال الصوت محمود لمن سخره في القرآن، ولمن سخره في الخير وفي العلم وفي ما يرضي الله تبارك وتعالى، ومذموم لمن سخره للغناء ونحوه. الذي يسخر هذا الصوت الجميل في الغناء وفي أشياء لا ترضي الله عز وجل وفيما حرم الله تبارك وتعالى، فإنه مسؤول عنها أمام الله تبارك وتعالى. في خبر في جريدة سيارة أن الذين يستمعون إلى الغناء يعيشون في هم وغم لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى، وكثير منهم جلس سنوات 20 سنة 10 سنوات وهو يسمع الغناء والموسيقى وغير ذلك، ثم قرر أن يتركها لأنه لم يجد اللذة ولم يجد السعادة، فعاد إلى كتاب الله وإلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعاش السعادة الحقيقية، عاش السعادة مع الله سبحانه وتعالى في هذه الدنيا. ونسأل الله أن نعيش وأنتم السعادة في الدنيا والآخرة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. شكر الله لكم استماعكم وإنصاتكم، ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لكل خير، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.